السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما كنت وعدتكم اني غادي نبدا ندير فيديو على لا بروغراماسيون نيورولينغويستيك. بحكم اني ما ما درتش دي فورماسيون. بالتالي جو بونس اخر فورماسيون كنت درتها كانت 2015. كنت بديت في 2013 و 2015 صافي من تما بدينا تما بحكم الخدمة ديالي ومهم السفر وداكشي. دونك ما قديتش نزيد. كنا وصلنا يمكن جو بونس للساتيام ايديسيون. ساتيام ايديسيون ديال هاد لا فورماسيون ديال لا بي ان ال. دونك اول حاجه اللي غادي نبداو بها قبل ما نبداو لا بروغراماسيون نورال لانغويستيك، غادي خصنا دي نوسيون اللي بيان سور خصنا نعرفوها. هاد لي نوسيون غادي نقدروا نطرقوا لهم بعد في الفيديوهات المجيين، ولكن من الاحسن انه الواحد الى ما فهمش شي حاجه يمشي يدير بوز في لا فيديو ويمشي ديريكتومون لجوجل ولا يجوجليها ويشوف شنو كتعني اكزاكتومون الا ما فهمش. دونك اول حاجه نطرقوا ليها في لا بي ان ال هي نوتر سيرفو. بيان سور نوتر سيرفو باسكو هادشي كامل سا سباس في السيرفو. لو سوكسي في لو سيرفو، ليشيك في لو سيرفو. اي حاجه في حياتك كديرها راه اللي مسؤول عليها بيان سور راه مسؤول عليها الدماغ ديالك. دونك بالنسبه للدماغ ديالنا واحد كيفشل، واحد كينجح، واحد ما عرفتش كيدير. كلشي عنده ما بين 1300 كيلو 300 حتى كيلو 400 غرام. وكلنا كنتزادوا فينا 100 مليار خلية عصبية كتسمى نيرون، و افيك واحد ما بين 1000 حتى ل 10000 كونيكسيون. هاد لي كونيكسيون بعد غادي نفهموهم مزيان من بعد غادي نوصل للسيستيم دابرونتيساج. علاش؟ حيت هاد لي كونيكسيون هما اللي مسؤولين على اي حاجه كنتعلموها في الدنيا. هما مسؤولين على الكومبورتمون ديالنا، مسؤولين على لي ديسيزيون ديالنا، مسؤولين على داك لو ديسكور انترن اللي كنديرو قبل ما ندير لا ديسيزيون، ولا كيفاش كنخمم، ولا لا ميم لا نورو كوغنيتيفيتي وداكشي كلشي عندنا في هاد لي كونيكسيون. وكان كان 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 في المثال ديال الدماغ ديال البرت اينشتاين. فين كان توفى البرت اينشتاين كان الواحد الطبيب اللي كان مسؤول على لوطوبسي ديالو. مشى دار له سميتها فين مشى حيد له الدماغ ديالو خلاه باش يدير بلوس ديتود، حيت كان على ليبوك il était la personne la plus intelligente في ديك الوقيته. دونك و جو بونس ميم حتى لدابا. دونك من بعد شنو شافوا واش بداو كيديروا دراسات على الدماغ ديالو باش يشوفوا ودي هاد السيد هذا مالو، شنو زايد عنده شي اون بارتي في الدماغ، ولا عنده لا ماتيير غريس كتار ولا. دونك شنو مشاو شافوا، لقاو لا سول ديفيرونس اللي ما بين لو سيرفو ديال البرت اينشتاين وما بين ان سيرفو ديال اون بيرسون نورمال هما لي كونيكسيون نيرفوز. لقاو عنده دي كونيكسيون نيرفوز بزاف على الشخص العادي. ومن بعد بداو كيقلبوا كيشوفوا لا صالحين بيان سور هاد لي كونيكسيون نيرفوز. لقاو بار لا سويت انه اي حاجه كنديروا، اي حاجه كنتعلموها راه فيها اون كونيكسيون نيرفوز. كنت دزت هاد ديابو بيان سور عقلنا مقسوم هيميسفير غوش هيميسفير دروات، كل واحد على المسؤوله. معليش نطرقوا لها بزاف في لا بروغراماسيون نورال لانغويستيك. دونك مشينا هنايا نمشيو عشان نعرفوا شنو هو لو سيستيم دابرونتيساج. لو سيستيم دابرونتيساج هي كيفاش شنو هو السيستيم باش كنتعلم. مثلا انايا مثلا الستيلو مثلا ما كنعرفش نقبطو كنت صغير، مثلا فغادي نجي نقبط الستيلو بحال هكذا كي غادي ندير باش صافي نبقى نكتب بيه بطلاقه وداكشي. داكوغ. دونك كيفاش كيطرا نورمالمون تيوريكمون كتشدو كيوريك المعلم كيفاش غادي تشد، وكتبقى ماشي اغو، كتبقى ماشي كيما يقولوا بوغا كتبقى تخربق شي جوج فاضله ثلاث فاطر، عاد كتعطي لا بون بارتي، لا بون ايديسيون. دونك اش كدير. دونك شنو مشاو داروا فين مشاو شافوا شنو كيطرا في عقلنا اون فوا كنتعلموا الحاجه. داكوغ. شنو لقاو انهم الخلايا العصبيه دابا هاد لابارتي، دابا هادي نيرون. داكوغ. هادي نيرون وهادي نيرون حتى هي. داكوغ.
وهاد الماده الصفراء اللي هنايا لي نيورو ترانسميتور كيكونوا دي ترانسميسيون تما. هادوك هادوك كيتسموا دي سينابس. داكوغ. دونك اي التقاء كل خليه عصبيه داكوغ فيها بزاف ديال الريوس، ياك كل وخليه عصبيه واحده اخرى فيها بزاف ديال الراس، كل راس كيلتقى مع راس كيتسمى هاد لابارتي كتسمى سينابس. داكوغ. دونك اي حاجه كنجيو نتعلموها كيطرا سينابس كيتسمى ان شومان. ان شومان من بعد نشوفو في واحد لا فيديو اكسبليكاتيف اللي كتشرحو مزيان. دونك هي هذه الصوت محاولة السمع غادي نحاول انا. هذا بيان سور سي با راكم تعقلوا عليه سي با سورسي. دونك شنو كيشرح هنايا؟ كيشرح هنايا كيقول لك ان بيبي في كيتزاد، ياك في كيتزاد في كيسمع اول مره الحرف طا. طا داكوغ. كيسمع مثلا تقول طا، غادي تشد واحد فرونسي وتشد واحد هندي، ياك غتقول له قول طا. الفرونسي غادي يقولها دون فاسون غير بيان سور الهندي، ياك ولكن العقل ديال الصغير اول مره غادي يسمع طا. اين فوا غادي يسمع طا شنو غادي يطرالو؟ اين فوا غادي يسمع طا غادي تكريالو واحد لو شومان، هو هنا غادي يبينو، غادي تكريالو اون شومان ديال طا. هو راه عرف ديك كاين شي حاجه سميتها طا، يعني اين فوا غادي يعرف طا غادي يعرف بلا داك الفرنساوي بيان سور اللي قالها. داكوغ. هو هنايا غادي يشرحها. دونك فوالا. فوالا هنا كيشرح لنا في لي شوما كيقول لك هذه طا في كيسمع طا. الطا الاولى في كيسمع كيتكرر واحد لو شوما. داكوغ. وقلنا لو شوما شنو هو؟ لو شوما هو اللي كيديروه بلي سينابس. داكوغ. تقدر تكون سينابس وحده، تقدر دو سينابس، تخوا سينابس، المهم اون فوا كيتلاقاو كيتكريا داك لو شوما. داكوغ. بالنسبه فين غادي يسمع طا وحده اخرى من عند داك الهندي غادي يسمع طا مغايره. داكوغ. يسمع طا مغايره دوك ما عاديش اون فوا طا ما عقلو راه ما غاديش يعرف ديك الطا اللي كاينه، دوك كيكريا لها واحد الشومان جديد. دوك اي كومبورتمون كتعلمو ولا لغه جديده كتعلمها كيتكريا لها ان شومان. داكوغ. وهذاك لو شومان مع الوقت مالوغوزمون. داكوغ. مالوغوزمون هذاك لو شومان مثلا هذاك لو شومان كيتمسح مع الوقت. لي سيناب ما كيبقاوش ديما. مثلا تعلمت الحاجه راه ما كيبقاش ديما راها كاينه، كتنساها. شنو كتنساها يعني؟ سيونتيفيك شنو كيطرا في عقلك كتنسى دوك لي سينابس كيبداو يتحلوا. داك لو شومان كيبدا بحال الا نقولوا بحال اللي كيبدا يتغبى، ما كيبقاش عاقل عليه العقل. ولكن دو فاسون هادشي من بعد نطرقوا له كامل. هذه الفيديو ديالها طويل. هاد لوكا هادي كانوا هادي غير باش نشرح لكم بالله. دابا تصور معايا نتايا في واحد انت دابا كتفرج فيا، ياك كتفرج فيا. دابا غادي تغمض عينيك وغادي تفكر بلا شي واحد شاد حجره، ياك وماشي لشي حديده مصديه وكيحك فيها وكيحط داك الصوت ديال لو ماكسيموم ديالكم عادي يكون حس فريمون حس ما تحس بان ديرونجمون داكشي بحال الا فريمون كاين. داكشي علاش كيقول لك لو سيرفو كيقول لو سيرفو نو في با لا ديفيرونس اونتر لا رياليتي اي ليماجيناسيون. لو سيرفو في كتجي تصور شي حاجه كيعطيك كيفرز نفس لي زورمون اللي كيفرزهم وهو راه في كيديرها نيشان. باسكو فيما تيماجيني سي با كوا تيماجيني مثلا راك في راك راك في المالديف مثلا ولا شي حاجه واخا المهم شي بلاصه اللي مشيت لها السعيديه ولا شي قنت واحد اخر. دونك مشيت واحد الوقيته مثلا كنت تحس بواحد الكام تولي تذكر ديك الوقيته وتريح ودير عقلك كيف با لي ديفيرونس. عقلك كيسحب ولا داكشي فري كيفرز نفس الهرمونات ديال الراحه وانك مرتاح بيان سور افيك بلوس دو كونسونطراسيون. دونك هذه كانت دار لها اللي كيتسمى لا فيزواليزاسيون كرياتريس. لا فيزواليزاسيون كرياتريس
هي هاد القضيه انهم كانوا كيشدوا مثلا لاتليت داك اللي عادي يلعب داكور، وكيخليو الدماغ ديالو يعيش ديك لا سيتوياسيون اللي اللي غادي يدير فيها وكلشي. جو بونس الناس اللي مهتمين شويه بالمصارعه الكاراتيه داكشي كانوا شافوا ماكريغور ديرنييرمون مع اونتوني روبنز. وكان وكان الماتش اللي قبل هذا اللي لعبوا كان خسر فيه. من بعد بينوا مع اونتوني علاش جا عند اونتوني روبنز. جا اونتوني روبنز تو سامبلومون باش يدير له سكون ابل لا فيزيلاسيون كرياتريس، انك كتحط الدماغ كتقول له دي فوالا تصور معايا بالك نتايا راك مثلا ديك الحركه اللي نتايا بيان سور ما كتقدرش ديرها ولا شي حاجه مثلا في الجومباز بحال هاد لوكا هادي. كان كيقول له الكوتش اوتي فوالا هانتي تصوري بلا معايا بلا راكي هنايا بلا راكي لابسه هادي كتحاول تحط الدماغ لو ماكسيموم بلا راه في ديك البلاصه وانت مشيت وهانت درتها وعاودتها. اوتوماتيك اش كيدير العقل كيكريي لك دوك لي شومان اللي كنا هضرنا عليهم، دوك لي سينابس. اون فوا كيديرهم دوك كتولي بلي فاسيل العمليه انك تعاود تخدمها على راسك. دونك هذه هي علاش. وبالنسبه علاش هاد لا فيزياسيون كرياتريس سي تري امبورطون كيديروها الاغلبيه لي شاف ديتا كيكون عنده لي شاف ديتا ولا لي كونفيرونسيي قبل كيمشي كيريح مع راسو كيتكونسونطرا وكيحاول يعيش المخ ديالو بلي راه فريمون راه قدام دوك الناس باش ما يحسش بالستريس باش ما يقولش نامبورت كوا. نزيدو نكملو دو فاصون هادشي كامل غادي نعاودو نرجعو له ان شاء الله فيكم تحت الفرصه. من بعد هاد شنو هما لي ثيرابي بريف. لي ثيرابي بريف هما كانوا بانوا في 1960 وهما شي حوايج اللي من باسقين من لا بسيكولوجي داكور. كاين ان بسيكولوج داكور كاين ان ثيرابوت. كاين هاد البسيكولوج راه يقدر يكون ان ثيرابوت. هاد الثيرابوت راه يقدر يكون بيان سور ان بسيكولوج. دونك ديك الوقيته كانوا بانوا لي ثيرابي بريف وكانوا شي حاجه كانت دار لو بوز عندهم في لو موند سيانتيفيك في لي زيتازوني. دونك كانوا انطلقوا من لي ثيرابي بريف كنعرفوا ليبنوز اللي هو التنويم داكور. وفي الاغلبيه ليبنوز التنويم بالايحاء ماشي داك التنويم ليبنوز دو سبيكتاكل داك اللي كيقول لك غمض عينيك وانت كتغمض داكشي. لا هادي كيحولك من ليتا الفا ليتا بيتا. وكي المهم كيعاون حتى في هاد لا فيزيلاسيون كرياتريس. كيعاون انه الواحد الا كان عنده مشكل نفسي بيان سور وماشي واحد يقدر يبراتيكيها حيت راه عندها اصول عندها دي براتيك ديالها اكزاكت ديالها اللي خاصين بها. مي تفاصو حنايا قلنا ليبنوز اريكسونيا اي واحد يقدر يديرو اي واحد. ومن بعد غادي نعرفوا فاش غادي نقدروا نستعملوا. من بعد كانت لا جيستال ثيرابي ومن بعد لا ثيرابي فاميليال. ليستوار ديالها وصلنا ليستوار ديالها. دونك ليستوار لي فونداتور بيان سور لي فونداتور كاين عندنا جوج ديال الناس ياك كاين ريتشارد باندلر وكاين جون غريندر. وبيان سور من بعد دخلوا معاهم ناس داكور دخلوا معاهم ناس. وبزاف ديال الناس كيقول لك لا بروغراماسيون نيورولينغويستيك هما كيهضروا عليها على انها اون سيونس. مي فرانشمون فين نجي نشوف لنا راه سي با اون سيونس سي دو سيونس. سي اون بواط ا اوتي داكور اللي جابوا فيها الناس جابوا فيها كاع داكشي اللي سامر في ديك الوقيته داكور. كاع لي بون براتيك ديال شي ثيرابي ولا ديال شي علم جابوه حطوه في لا بروغراماسيون نيورولينغويستيك اوتوماتيكمون. دونك ريتشارد باندلر وجون غريندر واحد كان ماتيماتيسيان وواحد كان لينغويست. دونك لي سورس اللي كانوا لي سورس اللي كانوا نطلقوا منهم باش حطوا لنا هاد لا بروغراماسيون نيورولينغويستيك. حطوا لنا دي سورس من لا بسيكولوجي اعتمدوا على سيغموند فرويد اللي هو لو بيور دو لا بسيكاناليز. وكلشي كيعرف العقل الواعي العقل اللاواعي لو كونسيون لا كونسيون. كانوا انطلقوا من الابحاث ديالو هو بيان سور. كاين ايفان بافلوف هو اللي كان اكتشف داك لو كونديسيونمون بافلوفيان. داك الكلب اللي كدير له الجرس اون فوا كتعطيه الماكله كتضرب له الجرس اون فوا كتعطي له هذه كتضرب له الجرس. ولا انك فوق ما كتضرب له الجرس نو الريق ديالو كيبدا يهبط حيت خلقت له ان كونديسيونمون داكور. وهادشي من بعد غادي نشرحوه في لابارتي ديال لونكراج. وابراهام ماسلو بيان سور ابراهام ماسلو
جو بونس لا بليبار كيعرفوا هذيك لا بيراميد دي بيزوان. كارل روغوس هو اللي كان ديك الوقيته بون كانت لا بيرسون كان كان ديك الساعه باغمي لي بسيكولوج اللي كانوا معروفين في ديك الوقيته. وعندنا ايريك بيرل الاغلبيه ديال الناس اللي داروا زيكول دو كوميرس قراو على لاناليز ترانزاكسيونيل لي زيتا دو موا، يعني كل واحد فيه شخصيه ديال دري صغير، فيه شخصيه ديال مراهق، فيه شخصيه ديال واحد كبير ادولت. داكوغ فوقاش كيتلاقاو، فوقاش كتخدم هادي، فوقاش كتخدم هادي. دونك دو فاصون غادي نطرقوا لها، ولكن بصيغه واحده اخرى ان شاء الله. لا نورولوجي لو سيستيم دو بيرسيبسيون. يقول لك علاش كنحطوا خويا الكاس نص عامر، كتقول لواحد هذا، كتقول له الكاس عامر لا خاوي، كيقول لك عامر، وواحد كيقول لك خاوي. كيقول لك علاش واحد كيشوفو عامر وعلاش واحد كيشوفو خاوي. داكوغ. وعلاش كتشوف مثلا واحد كيصبح فهمت، كيجي عندهم مثلا ديريكتور كيغوت على جوج الناس، كتلقى واحد ناشط، واحد باقي فيه الحاجه مستريسي وكيضرب لي ميديكامون وداكشي. قال لك هذا لو سيستيم دو بيرسيبسيون الي تري امبورطون. داكوغ. وهو انا سي لا باز ديال لا بروغراماسيون لينغويستيك انا بالنسبه ليا بيان سور. ومن بعد لي سيستيم دو ريبريزونطاسيون اللي كيتسمى فاك فيزويل اوديتيف كينيستيزيك. يعني كتلقى الواحد كاين اللي كتلقاه فيزويل، داكوغ، كاين اللي كتلقاه كينيستيزيك، داكوغ، كتلقى اللي اوديتيف، كاين اللي كي ماشي نقولوا كيفكر ولكن انك الا استعملت له شي حاجه مثلا انايا تقول لي الحاجه راك شتيني فين مشات لليسار، فين مشات ليماجيناسيون، مشات للذكريات لا ميموار. داكوغ. دونك انا شو اون بيرسون فيزوال اللي فين تقول لي الحاجه، مثلا تقول لي جيت نعت لي مثلا شي بلاصه، شنو خصك تقول لي؟ واحد فيزوال اون جينيرال شنو تقول له؟ تقول له شوف شتي غادي تدخل تلقى الباب الخضراء ياك، دور على اليمين وغادي دير وهادي، خصك ديما تبقى تحط له شي حوايج فيهم لي كولور، شي حوايج فيهم البلايص، وهذوك باش تكون كتستعمل بيان سور حتى في لا نيغوسياسيون. انك فين تجي تقنع الواحد ولا الا عرفتو، وعادي نعرفوا كيفاش انك كتعرفوا واش لا بيرسون لي بلوس فيزيوال. بيان كل واحد راه فيزيوال واوديتيف وكينيستيزيك، داكوغ. ولكن الامور كتبدل من واحد لاخر، حيت كتلقى واحد اللي بلوس فيزيوال كتلقى الفيزيوال مثلا انه كتلقاه كيهضر بالجد، انه كتلقاه في الغاف في لي ليدر اغلبيه كتلقاهم دي فيزيوال. المهم تفاصيل غادي نهضروا على هذا الشيء بالديتاي. المهم هنايا لو سيستيم دو بيرسيبسيون، لو سيستيم دو بيرسيبسيون هذه اون جينيرال، هذه اون فيديو اللي غادي ندوز عليها دغيا دغيا. هذا واحد خونا جا عنده الميدسان ديالو، جا عنده وبدا كيقول له راكم كتشوفوا هنا في لا فيديو، وبدا كيقول له دي كارت وكيقول له شوف انا شاك فوا نوريك اون كارت غادي تقول لي شنو هي، واش بي كور تري في الكاري داكشي. داكوغ. دونك هاو دابا كيوريه، وبيان وبيان سور اي واحد غادي يدير لك هذه القضيه، الناس اللي مولفين بالكارطه ولا غادي يعرفوها اوتوماتيكمون ياك. ولكن غادي نشوف، غادي ندوزها حتى في التالي. في التالي فوالا هنايا غادي ندير بوز. في التالي قال له لا راك غلط. قال له واش كظن راسك راك على حق؟ قال له وي بيان سور. المهم السيد حتى يقبر راسو. هادشي اللي كيطرا لنا بزاف ديال المواقف، كيطرا لك شي موقف كيسحبك انت بلا راه عندك الصح. alors tu te poses pas la question واش peut-être شي حاجه تبدلات، peut-être لي زانفورماسيون تبدلوا ما تعرفش كايناش. كيقول لك لا كارت ني با لو تيريتوار، هذه هي اللي غادي نهضروا عليها ان شاء الله في لا بروشين فيديو. دونك هنايا اش قال هنايا؟ شو هنايا وراه راك شتي السته دارها بالكحل، داكوغ. نورمالمون ديما الكور كيكون حمر. دونك شوف هنايا كيتبدلوا له وهو اوتوماتيكمون غير شافها. علاش كيقول لك شفت لو سيرفو؟ نورمالمون لو سيرفو الى الواحد اللي كيتفرج بزاف ديال لي دوكيومونتير على سوا يعرف بلي واحد القضيه انه العقل كيكمل من عنده. راه ما جاوش ديك القضيه وقالوا ودي وكمل من عندك، راه فريمون العقل كيكمل من عنده. دابا هنايا العقل راه كمل من عنده، راه صحابو بالله فريمون ويل تو فيك خوار بالله راه هذيك هي لا رياليتي، الوغ كو سي با هذيك لا رياليتي. داكوغ. دونك غادي نوليو ناجيسون با سور لو موند اكستيريور و سور لا رياليتي اون طون كونتيتي. يعني ما كان شوف لا خصنا ندير واحد الحاجه، لا رياليتي راه حتى واحد ما عارفها. لا رياليتي راه حاجه نتايا فيك ترياجي على ايش، على داكشي اللي فهمته على حساب لا كارت ديالك.
دونك راه نقدر انا نقول لك نهضروا على حاجه وحده. انت على حسب الباك جراوند ديالك ولا على حسب الباك جراوند ديالي، دوك الامور راه كتختلف. ومن بعد نشوف هادشي كيفاش كتستعملها في لا نيغوسياسيون في الماناجمنت في بزاف ديال المسائل. دونك لي سيستيم دو بيرسيبسيون، شوف هادي باغ اكزومبل، هادي كاين اللي يشوفها اون فاز، يقول لواحد اون فاز، واحد يقول لك لا دو بيرسون فاس ا فاس. من بعد لونكراج كنا هضرنا عليهم. بون اللي لا قلنا في لا بسيكولوجي انا متبعزاو في لا نيورولوجي، في لانغويستيك، حيت قلنا سميتها لا بروغراماسيون نيورو لانغويستيك ياك. دونك اللانغويستيك هنايا، اللانغويستيك تبازاو على لي ترافو ديال نعوم تشومسكي. نعوم تشومسكي سي ان فيلوزوف اللي تري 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 كون. داكور، دونك هو هضر على لي زاسبي ستركتور دو لونغاج بحكم انه سي ان لانغويستيك. ومن بعد بيان سور نطرقوا الاعمال ديالو من بعد والفريد كورزيبسكي، هذا هو اللي خرج لنا لا فاموز فراز ديال لا كارت ني با لو تيريتوار. ومن بعد نشوفوا بلي غير هي سي ان بريسيبوزي اللي عالم فيها. الوغ من بعد المهم ديفير كاين هاد ايميل كوي لو بير دو لا بونسي دو لا بونسي بوزيتيف. كون ديرو tu tapes juste méthode كوي غادي يعطيك. هنايا عاوتاني اون ميثود ديال كيبنر ديال لا ريزولوسيون دو بروبليم اي لا بريز ديسيزيون. هنايا لي تخوا بيلي دو لا بي ان ال كيما قلنا ليبنوز ديال ميلتون اريكسون. داكوغ، ومن بعد غادي نتحدثوا عليه. وعندنا فري سبيس ديال جيستال ثيرابي. ومن بعد على فيرجينا سيتي اللي كانت هي اون بسيكوثيرابيوت امريكان اللي كانت ديك الوقيته كانت معروفه بزاف. و شو هنايا التعريف، انا كاين بزاف ديال التعريفات ديال لا بروغراماسيون لينغويستيك، غير ديك لا بروغرام ديال تيرم باترن. يعني عندنا لا بروغراماسيون، لا بروغراماسيون هي راه هي البرمجه. كيقول لك هذاك راه مبرمج يدير، كيقول لك وانا راني مبرمج، كيقول لك ما تبرمجنيش. الوغ ايزون ريزون، سي لا بروغراماسيون. داكور، انت اللي كتفيق في الصباح وكتفيق وكارو ماشي الخدمه وما كتبغيش غادي نهضر معاك، هذيك سي اون بروغراماسيون. داكور، بعدين نشوفوا اللي بغى يبدلها. داكشي بيان سور كلشي سي لو سي انا لا بي ان ال سي لا دي ان ال ديال لو شونجمون. داكور، اي حاجه بغيت تبدلها، بغيت توصل للسوكسي، بغيت توصل لاي حاجه، سي انايا امون افي سي اترافير لا بروغراماسيون نورو لانغويستيك. هنايا قالنا الفونداتور لا بي ان ال سي لا ديفيرونس كي شونج انتر لو سوكسي اي ليشيك. سي صراحه سي لا بون ديفينيسيون. من بعد غادي نشوفوا لا بي ان اس une technologie de communication du changement, une approche, un ensemble de modèles permettant de mieux comprendre les comportements humains. ولا ندير بوز نقرا هادشي كامل. الوغ قلنا لا بروغراماسيون، قلنا نو كيفاش هما قال لك انا سي بروغرام سون كودي انجستري، كيفاش انه الكومبورتمون ديالنا الي كودي. وكيف فين كودي؟ كودي في لي نيرون. يعني انايا باش نبدل، باش نديكودي داكور، وباش نبدل ان كومبورتمون خصني بعدا نحيد داك الكومبور. مثلا فيا كومبورتمون يعني ان كومبورتمون مثلا ما كنفيقش بالصباح. داكور، ما كنفيقش بالصباح وكنجي تهضر معاك وكان ما نقدرش نفيق الصباح. داكور، دونك انا اول حاجه كتجي المهم كاينه اون ميثود اللي كيستعملوها الكوتش كتقول له فوالا، كتولي ان اوتر موديل. سكيفي انه كتبين له ان داك الكومبورتمون اللي فيه راه يقدر يتبدل. داكور، هو راه ماشي شي حاجه اللي وها كيفاش انه كتلقى. وبزاف اللي كيقول لك انا ما نقدرش نتبدل، انا ما نقدرش ندير سي نورمال باسكو كيما قلنا الي كودي في النورون. داكور، دونك غادي نحاولوا ما غادي يفوا غادي نفهم كيفاش انه كيتبدل من كومبورتمون ا لكومبورتمون بي. هنايا غادي نفهموا كيفاش اني اي كومبورتمون بغيت نكسبو. داكور، واي كومبورتمون بغيت نخليه غادي نخليه. الوغ لانغويستيك بعدا نشوفوا كونسير لا بي ان ال. المهم لا بي ان ال كتسمى بزاف، كتسمى في لا كومونيكاسيون، لا نيغوسياسيون، ماناجمنت، في لا بسيكولوجي، في قلت في اي حاجه اللي حنايا عندنا ان كونتاكت افيك اون اوتر بيرسون. قلنا في لا كومونيكاسيون، قلنا ميم في لي ثيرابي كتسمى لا بروغراماسيون لانغويستيك، في الليدرشيب. داكور، كونفيونس اون سوا. بالنسبه لهاد لا فيديو حنايا حنايا ساليناها. داكور، سي vous avez des questions je pense حنا وصلنا دابا لواحد 38 secondes 38 secondes 38 secondes 38 minutes 38 minutes. دونك
Ah ouais, je suis pas sûr mais est-ce que j'ai beaucoup parlé ولا المهم ما علينا لابين فيه بزاف ديال الحوايج داكور دونك غادي نحاولوا ما امكن نبقاو كل مره نحطوا اون بارتي في لا فيديو ان شاء الله الفيديو الجاي غادي يكون ان شاء الله لي بريسيبوزي والسلام عليكم